هذا المطعم من ارخص المطاعم بالدار البيضاء لعشاق les pâtes وال chicken crispy. هذه غتكون سلسلة مطاعم مجهولة اللي غادي نجربوا فيها اكثر حاجة المطعم كيتميز بها. الا زوينة غادي نقول لكم فين كاين، ولا ما كانش زوينة غادي ندير بحال ما جربتهاش. وهذا هو الجزء 13. المطعم ديال اليوم هو واحد من اصل جوج ديال المطاعم اللي كيقدموا الدجاج المقرمش و les pastichos و les tacos وحتى les sandwichs بالخبز الشباطه بجوده عالية واثمنه جد مناسبه. وانا خليتهم هما يختاروا لي باش التقييم ديالي يكون ايجابي وما نظلمهمش. دير ديك j'aime الزوينة ديالك و partager الفيديو باش يستافدوا اكثر عدد من الناس. ما نطولش عليكم ونمشيو نجربوا اول حاجة tacos mixte، واللي كان بالامضاء ديال المطعم. تاكوس كان بنين بزاف والحجم ديالو كان مزيان مقارنة بالثمن، واللي كان بالكفته ديال البقري والصوصيص ديال la dinde، وفيه حتى الفروماج وغارق موتزاريلا والفريت لداخل وبرا اللي كانت رقيقه بزاف، وانا كنت كنفضل كون كانت غليظة على هكا. وكانت فيه حتى الصوص حارة ولا حلوة على حساب الطلب، غير هي راه الصوص كانت حارة ديال بصح. وفاش جيت نشوف لقيتهم كيخدموا بصوص نوالز اللي هي احسن صوص كاينه في السوق. الثمن ديالو هو 32 درهم، وراه مرة مرة كيديروا فيه برومو كيكون فيه نهار واحد وكيكون غير ب 20 درهم. بهادشي كامل اللي قلت، ما عليكم غير تبقاو حاضين la page انستغرام ديالهم كيف درت انا، وغادي نعطيه في التقييم 8 على 10. واجي الشاف شوف معايا هاد ال pasticho اللي حتى هي كتجيب الامضاء ديال المطعم بالكفته والصوصيص و sauce crème والفريت وغارقه موتزاريلا. البنه والجودة حاضرين كيف العاده، والكميه اللهم بارك كانت مزيانه. الثمن ديالها هو 35 درهم، وغادي نعطيها في التقييم 8 على 10. وندخلوا الشاف على محبوب الجماهير plat chicken crispy maxi اللي كيجي على هذا الشكل الجميل والكميه اللهم بارك بخمسة القطع ديال الدجاج اللي كان بنين وهشيش، مع ال corn flakes اللي كان مغطيه من الفوق واللي خاصهم يبداو يردوا ليه البال في الطياب حيتاش كان قاصح شوية، والفريت اللي كانت مقرمشه وما فيها الزيت، و les pâtes penne ب sauce champignon وال fromage. Les pâtes كانت واعرة وبنينه بزاف ومعلكه وطيبة على حقها وطريقها. الثمن ديالو هو 43 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 7 على 10. وراه كيديروا حتى الميني ديالو واللي الثمن ديالو هو 32 درهم. وهذا الشاف ساندويش شباطه اللي كيجي بهذا الشكل الجميل والحجم اللهم بارك بال pain maison اللي كان رطب وهشيش، والكفته ديال البقري اللي كانت ملقمه وبنينه، وكيكون معاه حتى ال fromage fumé اللي كان المذاق ديالو روعه وكيزيد الساندويتش بنه على بنه، والصوص اللي كتكون على حساب الطلب مع الفريت اللي كيف العادة كتجي رقيقه وناشفه من الزيت. الثمن ديالو هو 32 درهم، وغادي نعطيه في التقييم 9 على 10. المطعم ديال اليوم واخا كان صغير ولكن داكشي اللي كيقدم للزبناء ديالو كان كبير وكبير بزاف، وخصوصا ان طاقم الطباخين كانوا افارقه من جنوب الصحراء، على راسهم شاف افريقي محترف راكم تجارب كبار في المجال ديالو. الخدمة كانت مزيانه بزاف وصاحب المطعم واقف على شغله كيسربيك بايدو. القائمة ما كانتش كبيرة بزاف وكان فيها les tacos و les pastichos والساندويتشات والطبق ديال chicken crispy ب les pâtes penne وحتى les pâtes بوحدهم. تقييم التجربة هو 8 على 10 وكنصحكم تجربوها. المطعم سميتو BLG وكاين في عين السبع في ممر الشاطئ حدا ال rond-point ديال فكاسي فكاك. غادي نتسناكم تكتبوا لي لتحت شكون جرب هذا المطعم واشنو الراي ديالكم فيه، وتقولوا لي شنو تبغيو نجرب ثاني في سلسلة مطاعم مجهولة. كان معكم اشرف من صفحة اشرف هلاك، وما كاينه القصة خويا، وتهلاو.